السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم سنة 5؟ النهاردة معادنا مع حل أسئلة الدرس الثالث مظاهر سطح بلدي. نبدأ كده بأول سؤال بيقول أكمل. ينقسم سطح مصر إلى نقط وحدات تضاريسية. كم وحدة تضاريسية؟ 4 وحدات. أصغر الوحدات التضاريسية مساحة هي وادي النيل والدلتا. ومين كان في الوحدة دي معاهم؟ كان منخفض الفيوم أو المنخفض. تشكلت الدلتا نتيجة التعرية نقط. الدلتا دي فيها حوالينها مية نهر النيل، فأكيد تعرية مائية ولا هوائية؟ برافو، تعرية مائية. رقم 4. يصب نهر النيل في نقط. نهر النيل بيبدأ من الجنوب لكن بيصب فين؟ فوق في في البحر المتوسط في الشمال. رقم 5. تتميز الصحراء الغربية بانتشار نقط العزبة. مين اللي فيها طبعا مية عذبة في الصحراء الغربية؟ الآبار، انتشار الآبار العذبة. تتميز الصحراء الشرقية بأنها صحراء نقط. الصحراء الشرقية صحراء صحراء جبلية هضبية أو هضبية جبلية. ينبع نهر النيل من بحيرة نقط. بحيرة اللي في الجنوب في وسط افريقيا؟ كان اسمها بحيرة فيكتوريا. من روافد نهر النيل في منطقة اثيوبيا. روافد نهر النيل الثلاثة اللي اتكلمنا عنهم في منطقة اثيوبيا: نهر الصوبات ونهر عطبرة والنيل الازرق. هو هنا عايز 2. تبدو الصحراء الغربية في شكل أقرب إلى نقط. الصحراء مش الدلتا، أقرب إلى المستطيل. ينحدر سطح الصحراء الغربية من جهة نقط إلى جهة نقط، من الشمال للجنوب ولا الجنوب للشمال؟ من الجنوب إلى الشمال. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. أي من الأشكال التالية يعبر عن مساحة الصحراء الغربية اللي هي تلتين؟ الصحراء الغربية تلتين ثلاثي. في هنا تلتين صحراء اللي هي باللون الأصفر. طبعا الصحراء هنا بتتلون باللون الأصفر. في هنا أصفر تلتين، هنا الأصفر ربع، هنا الأصفر نص، هنا الأصفر تلتين. يبقى هنا مين؟ هنا الصحراء الغربية. السؤال اللي بعد كده: تمثل الدلتا نحو نقط من مساحة الأرض الزراعية. قد ايه زراعة في الدلتا؟ كنا بنقول انها 50%، يعني نص، ربع ولا خمس ولا ثلث ولا نصف نصف. تصل مياه نهر النيل إلى منخفض الفيوم عن طريق ترعة اللي بتوصل مية نهر النيل للمنخفض؟ الإسماعيلية ولا المريوطية ولا بحر يوسف ولا بحر قزوين؟ طبعا بحر يوسف، ترعة بحر يوسف. أي من المدن المصرية التالية تأثرت إيجابيا بحفر قناة السويس؟ مين من المدن اللي لها تأثير إيجابي على ما حفرنا القناة؟ بورسعيد ولا القاهرة ولا مطروح ولا الغردقة؟ طبعا بورسعيد هي اللي من مدن القناة. يتميز الجزء الأوسط بشبه جزيرة سيناء بانتشار نقط. في الوسط، احنا اتكلمنا عن الجنوب والوسط بس في شبه جزيرة سيناء. الوسط كان فيها هضبة هضبة التيه، يبقى هنا الهضاب، هنا الهضاب. اكتب المصطلح الذي تشير إليه كل عبارة. رواسب فيضية عند مصب نهر النيل وتتخذ شكل مثلث. المثلث اللي فوق عند نهر النيل اسمه بقى؟ اسمه الدلتا. طيب، نحت الرياح للصخور. الرياح الهواء هو اللي بينحت الصخور مش المية، ماشي، ونقلها لأماكن أخرى وينتج عنها منخفضات وهضاب. أول ما يقول لك رياح يبقى تعرية هوائية، تعرية هوائية. رقم 3. حركات أصابت الصخور الصلبة ونتج عنها الجبال. جبال البحر الأحمر، فاكرين ان احنا كنا بنقول ان هي حركات نتيجة حركات انكسارية. حركات انكسارية.
مصدر للمياه العذبة في الصحراء الغربية اللي ايه بقى اللي فيها مياه عذبة؟ الآبار. حدد العنصر المختلف لمجموعته. في عنصر هنطلعه ما بين الأربع عناصر مختلف عنهم. سيوة، طبعا سيوة ده منخفض، والبحرية منخفض، الدخلة منخفض، العلاقي ده وادي، يبقى المختلف هنا ايه؟ العلاقي. العبابدة هضبة، المعازة هضبة، الشايب جبل، مرمريكا هضبة، يبقى المختلف هنا ايه؟ الشايب. الجولف الكبير هضبة. بحر الرمال العظيم ده عبارة عن ايه؟ عن رمال. التيه هضبة، والعوينات ايه؟ جبل. طيب هنا الممتاز فيكم هيقول لي ان الاختلاف هنا يا مس مش في هضبة ولا جبل، الاختلاف هنا في المكان نفسه. يعني هضبة الجولف الكبير هنا في الصحراء الايه؟ الغربية. بحر الرمال العظيم في الصحراء الغربية. جبل عوينات في الصحراء الغربية. انما التيه في شبه جزيرة سيناء. يبقى الاختلاف هنا مش في الهضبة ولا الجبل، الاختلاف في المكان نفسه. طيب هنا القطارة ايه؟ هضبة منخفض الايه؟ القطارة. جبل سانت كاترين، وادي العريش، وهضبة التيه. هنا اختلاف، كل واحدة في هضبة وفي جبل وفي وادي، يبقى كده الاختلاف هنا في المكان نفسه. القطارة في الصحراء الغربية، سانت كاترين في سيناء، العريش في سيناء، التيه في سيناء، يبقى كده المختلف هنا القطارة لأنها هي اللي في ايه؟ الصحراء الغربية. طيب هنا جبل عوينات، هنا جبل الشايب، هنا جبل موسى، التلاتة هنا جبال. وهنا البحرية هي الوحيدة اللي ايه؟ منخفض أو واحة. طيب هنا هضبة مرمريكا، والعبابدة هضبة، العوينات جبل، التيه هضبة، يبقى الوحيد هنا الايه؟ الجبل، والباقي ايه؟ هضاب. السؤال اللي بعد كده، انسب المظاهر الجغرافية التالية إلى الوحدة التضاريسية التي تنتمي إليها. يعني إيه بقى الكلام ده؟ يعني عندي هنا أماكن أو مظاهر موجودة في الوحدات بتاعتنا، وهنشوف كل واحدة تبع أي وحدة، تبع الوحدة الأولى ولا الصحراء ولا الصحراء الغربية ولا الشرقية ولا سيناء ولا هكذا. طيب هنا بحيرة ناصر اللي هي موجودة في إيه؟ في جنوب عند نهر الإيه؟ النيل. يبقى الوحدة الأولى اللي هي إيه؟ الوادي والمنخفض والدلتا. طيب عندي هنا جبل شايب البنات، الجبل ده عند البحر الأحمر في الصحراء الشرقية، يبقى إيه؟ الصحراء الشرقية. منخفض الفيوم تبع الوحدة الأولى، يبقى وادي ودلتا ومنخفض. هضبة الجولف الكبير الصحراء الايه؟ الصحراء الغربية. هضبة التيه شبه جزيرة سيناء. هضبة العبابدة الصحراء الشرقية. وادي العلاقي الصحراء الشرقية. وادي العريش شبه جزيرة سيناء. جبل سانت كاترين شبه جزيرة سيناء. فرع دمياط الوحدة الأولى تبع الدلتا، الوادي والدلتا والمنخفض. تعالوا بقى للسؤال اللي بعد كده، بما تفسر تكون المنخفضات في الصحراء الغربية. ايه السبب اللي بيعمل لي منخفضات في الصحراء الغربية؟ طبعا بسبب ايه بقى؟ بسبب التعرية الهوائية اللي كنا بنتكلم عنها، اللي احنا بنقول عنها نحت الرياح للايه؟ للصخور ونقلها، بعدين بتتكون يا اما منخفضات يا اما هضاب. يبقى بسبب ايه المنخفضات دي؟ بسبب ايه بقى؟ بسبب التعرية الهوائية. عايز تكمل تشرح بقى يعني ايه تعرية هوائية، وهي نحت الرياح للصخور وهكذا. طيب أهمية الأودية الجافة. ليه الأودية الجافة دي مهمة؟ لأنها بنستخدمها استخدامين، ممكن نعملها كطرق، إنشاء الطرق فيها، نعملها طرق، أو ممكن
ممكن ان احنا نستغلها كمجاري مائية عند نزول السيول او عند تجمع السيول. السؤال اللي بعد كده، قيام هيئة قناة السويس بأعمال صيانة لمجرى القناة. ليه بدأنا نعمل صيانة للقناة؟ لأنها بدأت تتعرض لإيه؟ للتعرية، الإيه؟ المائية اللي عملت تآكل للشواطئ وإيه وهكذا. يبقى هنا هنقول إيه؟ هنقول بسبب تعرضها أو تعرض المجرى لتعرية أو للتعرية المائية التي تسببت في تآكل الشواطئ والترسبات الرملية. السؤال رقم 7، ما النتائج المترتبة على التعرية المائية والهوائية بالصحراء الغربية؟ يعني ايه اللي حصل لما حصلت التعرية الهوائية؟ كونت ايه؟ والتعرية الهوائية عملت ايه في الصحراء الغربية؟ طبعا التعرية المائية والهوائية عملوا لنا المنخفضات اللي موجودة في الصحراء الغربية زي منخفض سيوة والفرافرة والدخلة والخارجة والبحرية وكل المنخفضات دي. يبقى هنقول ايه؟ هنقول انتشار المنخفضات مثل سيوة والبحرية والفرافرة والدخلة والخارجة. طيب حفر قناة السويس، لما حفرنا قناة السويس استفدنا ايه؟ اول حاجة الايه؟ التجارة، بعدين التوسع العمراني مثل ايه؟ مثل مدينة بورسعيد والسويس. طيب السؤال رقم 3، تآكل الشواطئ بمجرى قناة السويس. ايه اللي بيترتب على تآكل الشواطئ؟ ايه اللي حصل لما احنا شفنا التآكل ده وحصلت المشاكل دي؟ بدأنا نعمل ايه؟ قامت هيئة قناة السويس بعمل مجرى صيانة لمجرى القناة. طيب السؤال رقم 8، دلل على صحة العبارة. قولي دليل على ان العبارة هنا صحيحة. يعد منخفض الفيوم مميزا عن باقي المنخفضات. ايه السبب؟ دلل، اثبت لي. هنقول لانه يتصل بنهر النيل عن طريق ترعة بحر يوسف. طيب أدى حفر قناة السويس لتوسع عمراني. قولي دليل. طبعا بناء مدينة السويس وبورسعيد والإسماعيلية. طيب السؤال اللي بعد كده، غيرت قناة السويس المظهر التضاريسي لمنطقة القناة. طبعا دليل على كده التوسع العمراني زي مدينة السويس وبورسعيد والإسماعيلية زي ما قلنا. كمان إنها أصبحت تصل بين البحر الأحمر والمتوسط. طيب رقم 4، تغيرت ملامح الدلتا عبر العصور. ملامح الدلتا تغيرت عبر العصور. قولي دليل. هنقول ايه بقى؟ نقول ان زمان كان فيها فروع كتير جدا، لكن دلوقتي ما بقاش فيها غير فرع دمياط وفرع رشيد. يبقى هنقول قديما كان يتصل بها كثير من الفروع ولم يتبقى سوى فرعين فقط، دمياط ورشيد.
الكلام اللي انت عارفه بتكتبه بايه بطريقة سهلة جدا. السؤال اللي بعد كده، ماذا يحدث إذا ظل لنهر النيل فروع كثيرة عند الدلتا؟ لو بقى فيه فروع كتيرة جدا زي اللي كانت موجودة الأول، كان ايه اللي هيحصل؟ طبعا الفروع دي ايه فايدتها اصلا؟ الفروع دي طبعا بتعمل على ايه؟ الزراعة، بنقدر ان احنا نستفيد منها ونزرع اماكن كتيرة اكتر. كل ما يكون الفروع اكتر كل ما مساحة الارض الزراعية تزيد اكتر. فلو كان فيها فروع كتير هتكون الزراعة اكتر من 50% زي الموجودة دلوقتي، هتكون اكتر بكتير جدا. يبقى ستزيد او ستزداد مساحة الارض الزراعية. طيب ماذا يحدث إذا لم تصل مياه نهر النيل لمنخفض الفيوم؟ لو المية ما وصلتش لمنخفض الفيوم. طب هو لما كان بتوصل المية أو حاليا لما بتوصل المية المنخفض بقى متميز جدا عن المنخفضات اللي موجودة في الصحراء الغربية، بقى فيه زراعة وبقى فيه حياة. طب لو ما فيش مية نهر النيل لم يصبح متميزا. نعكس بقى الإجابة اللي احنا عارفينها عن غيره من المنخفضات، ولم يكن هناك ايه زراعة بالشكل الموجود ايه دلوقتي. السؤال اللي بعد كده، ما العلاقة بين الصحراء الغربية ومصادر الطاقة؟ ان الصحراء، سؤال ما العلاقة، طبعا سؤال سهل وشرحناه كتير جدا. بنربط الاتنين ببعض، ان الصحراء الغربية فيها مصادر طاقة ونقول زي ايه، بس احنا بنربط الاتنين ببعض. يبقى هنقول الصحراء الغربية يوجد بها مصادر طاقة مثل البترول والغاز الطبيعي. دي كده مصادر طاقة، ما ينفعش اقول الحديد لان الحديد دي معادن، انما انا بتكلم عن مصادر الطاقة هقول البترول والغاز الطبيعي. طيب ايه العلاقة ما بين الصحراء الغربية والمعادن؟ هنا عايز المعادن مش مصادر الطاقة. ايه المعدن اللي موجود في الصحراء الشرقية؟ طبعا الحديد في الصحراء الغربية، انما هنا عندي ذهب وايه وفوسفات. طيب هنا هنقول الصحراء الشرقية يوجد بها معادن، مش هكمل بقى عشان انتوا كده عارفين الإجابة فهختصر. الصحراء الشرقية يوجد بها معادن مثل الذهب والفوسفات. انت بقى نسق إجابتك واكتبها زي ما انا كتبتها. طيب الأودية الجافة والطرق، ايه العلاقة ما بين الاتنين؟ ان احنا نقدر نستخدم الأودية الجافة كطرق، فانا كده جبت الإجابة بطريقة سهلة جدا. يبقى تستخدم الأودية الجافة كطرق للمواصلات. السؤال اللي بعد كده بيقول، أمامك قطاع عرضي من 1 سيوة إلى نهر النيل مرورا بمنتصف منخفض الفيوم، اذكر المظاهر التدريسية التي يتضمنها القطاع مستعينا بالخريطة رقم 7 أو صفحة 37. ما تتخضش من السؤال وملكش دعوة طبعا بالرسمة اللي هي عطيها لك دي أو الشكل اللي مديهولك. انت هتبص على الأماكن اللي مديها لك وهتتكلم عن كل حاجة بقى هتقابلك في المكان ده. يعني مثلا هنا مديك 1 سيوة ماشي لحد نهر النيل وكمان مر بمين منخفض الفيوم. هبص من اول 1 سيوة لحد ايه نهر النيل منخفض الفيوم واشوف هو واخد حاجة في النص كمان ولا لا من المظاهر الموجودة عندي. تعالوا بقى الخريطة كده صفحة 37 معايا، اللي معاه الكتاب طبعا معايا كده يفتح صفحة 37 كتاب الأضواء. هنا عندي ايه؟ عند الخريطة اهي قدامي. هنا كان مديني 1 سيوة، نبدأ من 1 سيوة وقال لي ان احنا بنمر بنهر النيل منخفض الفيوم هنا اهو، وهنا وادي النيل او نهر النيل. طب هنا مين اللي عدينا عليه بقى في طريقنا في نفس المستوى؟ منخفض القطارة. يبقى انا همشي المظاهر اللي عندي بقى بتبدأ من 1 سيوة، باخد معايا منخفض القطارة، باخد معايا منخفض الفيوم، باخد معايا وادي النيل. دي المظاهر اللي هو يقصدها ايه عندي. نرجع بقى للسؤال بتاعنا. السؤال بتاعنا كده هنكتب فيه ايه؟ هنكتب فيه ال4 مظاهر، ال3 مديهمني وهنتكلم عن الاخير منخفض القطار بس كده. يبقى هنكتب المظاهر اللي عندي 1 سيوة
بعدها لقينا قدامنا ايه؟ منخفض القطارة، بعدها منخفض الفيوم، واخر حاجة قابلتنا وادي النيل. وده اخر سؤال. طبعا اسئلتنا النهارده كانت كتيره شويه، لكن اكيد استفدتوا منها. كتر الاسئله حبايبي تخليك تحفظ الدرس اكتر ما تفهمه، تحفظه كمان وتحفظ الاسئله بتيجي ازاي وطريقتها بتيجي ازاي. يا رب تكونوا ما زهقتوش من فيديو النهارده واستفدتوا منه اكتر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.